السلام عليكم. كنا هاد لا فيديو اللي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد ليكزرسيس هذا ونبداو على بركه الله. دونك عطاونا سوا بي دو بارتي دون لونسومبل او. لا كيسيون الاولانيه قالوا لنا تمايا ديمونطري كو قالوا لنا مونطريو داك ليكيفالونس. مزيان، باش نمونطريو داك ليكيفالونس غنمشي بالريزونمون بار دوبل امبليكاسيون. Donc, montrons que بغينا نمونطريو بأن A est inclus dans B bar et est équivaut à A inter B est égal à l'ensemble vide. مزيان، نبدا بهاد لامبليكاسيون هادي. هاد لامبليكاسيون هادي c'est-à-dire أنا غندير montrons que نحاولو نمونطريو بأن A est inclus dans le complémentaire de B implique بأن A inter B égale à l'ensemble vide. وباش نخدم معكم هاد لابليكاسيون هذا غادي ندير معكم الريزونمون بار لابسورد. دونك سيبوزون كو غادي نسيبوزي النيغاسيون تاع داكشي اللي باغي نمونطري. اشنو هو النيغاسيون تاع لامبليكاسيون؟ النيغاسيون تاع بي امبليكو هي بي نون كيو. دونك سيبوزون كو A est inclus dans B bar et A inter B النيغاسيون تاع هادي هي ديفيرون دو لونسومبل فيد. مزيان، on a A inter B est différent de l'ensemble vide. شنو كتعني هادي؟ alors اش كتعني هادي؟ بأنه il existe واحد ال x من E من لونسومبل الكبيرة تيل كو x appartient à A. هاد لونسومبل هادي اي ديفيرون دو لونسومبل فيد، بمعنى اخر راه فيها او موان واحد ليليمون، فيها او موان واحد ليليمون. دونك تيل كو x appartient à A inter B. الوغ اشنو كتعني بان اكس ابارتيال ل ا انتر بي؟ كتعني بان اكس ابارتيال ل ا اي اكس ابارتيال ل بي. لاحظوا معايا هنا بان سيبوزيت بان ا ايت انكلو دون بي بار. معنى اخر اش كتعني هادي؟ بان توت إليمون دو ا ايت ان إليمون دو بي بار. هاد اكس ابارتيال ل ا، دونك هاد الاكس هذا اللي هو ابارتيال ل ا غادي يكون ابارتيال ل بي بار. الوغ هنا شنو قلنا هنا؟ اشنو سيبوزيت هنا؟ دابا غادي نستعمل هادشي اللي سيبوزيت هادي. اش كتعني هادي؟ بان توت إليمون كاين في هاد لونسومبل اللي كاين هنا، اي إليمون كاين هنا راه ابارتي حتى هاد لونسومبل، بويسكو هادي الاكس هذا ابارتيال ل ا، دونك هاد الاكس هذا غادي يكون ابارتيال ل بي بار. وما تنساوش هنا بان اكس ابارتيال ل بي. الوغ دونك هاد الاكس ابارتيال ل بي و ابارتيال ل بي بار، معنى اخر هاد الاكس غيكون ابارتيال لانترسيكسيون لهاد الانترسيكسيون هذا. مزيان، وشنو هي بي انتر بي بار؟ بي انتر بي بار هي لونسومبل فيد. ها هي كاينه هنا. غنمشي لابارتي تاع الكومبليمونتير. ديال تاع الانترسيكسيون. مزيان، ها هي هادي. دونك شي اونسومبل انترسيكسيون مع الكومبليمونتير هاي تيقال شنو اونسومبل. دونك اكس اشنو هي هاد لونسومبل هادي؟ هاد لونسومبل هادي راه هي لونسومبل فيد. دونك اشنو لقيت هنايا؟ لقيت بان اكس ابارتيان لونسومبل فيد، هادي راها ابسورد. دوك اش كيعني هادشي؟ اشنو سيبوزيت هنا؟ سيبوزيت نيغاسيون تاع هاد لامبليكاسيون، لقيتو اي فوس. دونك كيفاش داير هاد لامبليكاسيون اي فري؟ الوغ اشنو؟ الوغ ا ايت انكلو دون بي بار امبليك بان ا انتر بي ايكال لونسومبل فيد. علاش؟ لان سيبوزيت نيغاسيون تاع هادشي ولقيتو فوس، دونك هذا هي فري. دابا غنمشي معكم لهاد
لهاد لامبليكاسيون هادي. دونك اش غندير هنايا مونطرون كو غادي نحاول نمونطري بان ا انتر بي ايكال ا لونسومبل فيد امبليك بان ا يتانكلودون بي بار. بنفس الطريقه غنستعمل معكم لابسورد. دونك سيبوزون كو غنسيبوزي شنو النيغاسيون تاع هاد لامبليكاسيون. شنو هو النيغاسيون تاع هاد لامبليكاسيون؟ هي هادي النيغاسيون تاع بي امبليكو هي بي هي شنو النيغاسيون تاعك. شنو هي النيغاسيون تاع هاد لانكلوزيون؟ هي ني با انكلو ياك. دونك غندير لانكلوزيون غنضرب عليها مزيان. دونك عندي هاد ا ني با انكلودون بي بار. اش كتعني؟ كتعني بانه il existe au moins واحد الاكس من او تيل كو داك الاكس appartient ل A et n'appartient pas l'ensemble الثانية. x n'est pas inclus dans y. اش كتعني هادي؟ بانه il existe au moins واحد الاكس appartient لاكس وداك الاكس n'appartient pas ل y. هادشي اللي ابليكيتو دابا عندي y في هاد الحالة هي بي بار الكومبليمونتير تاع بي. مزيان. الوغ اش كتعني اكس ابارتيان ل ا؟ كتعني بان اكس ابارتيان ل ا. مزيان. واش كتعني اكس نابارتيان با ل بي بار؟ كتعني بان اكس ابارتيان ل بي. اكس نابارتيان با للكومبليمونتير المعنى تاعها هي اكس ابارتيان ل بي. الوغ شنو اش كتلاحظوا هنايا؟ الوغ شنو دونك اكس بويسكو هنا لقيت اكس ابارتيان ل ا اي اكس ابارتيان ل بي دونك اكس ابارتيان لانترسيكسيون. الوغ شنو اكس اشنو هو لانترسيكسيون؟ ما تنساوش بانني راه سيبوزيت بان لانترسيكسيون ايكال لونسومبل فيد دونك اكس ابارتيان لونسومبل فيد. ايوا هادي راها ابسورد. دونك اشنو دونك داكشي اللي سيبوزيتي فوس. شنو سيبوزيت انا النيغاسيون تاع هذا دونك هذا كيدير ايفري. مزيان. لا كيسيون الثانيه قالوا لنا نمونطري واحد اللي قالتي تما. غادي ننطلق من ديك الشيء الاولاني ونحاول نوصل داكشي الثاني. قلنا A union B moins A inter B. لاحظوا معايا هنا بأن A موان B ولا X موان Y يتيكال أشنو؟ فين هو لا ديفيرونس؟ هاي هنا A موان B راه ما هي إلا A انتر B بار. معنى آخر غادي تحط لونسومبل الأولى. شنو هي لونسومبل الأولى عندي في هاد الحالة؟ هي A يونيون B وغندير لانترسيكسيون مع شنو؟ شنو هي بي عندي في هاد الحالة؟ غندير الكومبليمونتير تاع لونسومبل بي. شنو هي بي عندي في هاد الحالة؟ هي A انتر بي. مزيان. دوك عطينا هي A يونيون بي انتر وهنا غنستعمل الواد مورغان. سمحوا لي فين هو هاد الواد مورغان هذا؟ شوفوا معايا داك الواد مورغان شنو هو الكومبليمونتير تاع الانترسيكسيون؟ وهو لينيون تاع لي كومبليمونتير. مزيان. شنو غندير هنايا؟
غنحاول نديستريبيي هاد الانترسيكسيون على لينيون. دوكا تعطينا ا يونيون بي انتر ا بار، هادشي كامل يونيون. غنمشي عاوتاني لهاد ا يونيون بي، غندير لها الانترسيكسيون مع بي بار. هنا شنو غندير عاوتاني؟ غنحاول نديستريبيي هاد الانترسيكسيون على هاد لينيون. دوكا تعطينا ا انتر ا بار يونيون بي انتر ا بار. و بويسكو هنا عندي لينيون دونك صافي غنحيد دوك لي بارونتيز الكبار. دوكا اش يبقى لي هاد لينيون ها هو. علاش هنا ما درتش لي بارونتيز ولا هاد لي كروشي هادو؟ لانني هنايا عندي ميم اوبيراسيون اللي هي لينيون. مزيان، دونك هادي عاوتاني غنحاول نديستريبيي هاد الانترسيكسيون على هاد لينيون. دوكا تعطيني ا انتر بي بار يونيون بي انتر بي بار. ا بار هي لونسومبل فيد. دوكا تعطينا يونيون بي انتر ا بار يونيون ا انتر بي بار يونيون لونسومبل فيد. دوك شحال يبقى لينا؟ غيبقاو ليا غير هادو، حيت ملي كندير شي اونسومبل يونيون مع لونسومبل فيد كتبقى ليا ديك لونسومبل، ولكن ملي كندير الانترسيكسيون كتعطيني لونسومبل فيد. دوكا تعطينا هي بي انتر ا بار يونيون ا انتر بي بار. وهادشي هو اللي قالوا لنا مونطريو. اكزرسيس 7. مزيان، هنا لينيون راه اوبيراسيون كوميتاتيف. دونك تعطينا هي ا انتر بي بار يونيون بي انتر ا بار. ما درت والو، غير هاد لوبيراسيون راها كوميتاتيف. مزيان، نمشي معكم دابا لا كيسيون 3. لا كيسيون 3 قالوا لنا مونطري بان ا يتيكال بي راه امبليك ولا يتيكيفو ا ان لانترسيكسيون يتيكال لينيون. مزيان، هنايا غنمشي نحاول نمونطري لي دوبل امبليكاسيون. صعيبه باش نمشيو بليكيفالونس نيشان. دونك نحاول نمونطري هاد لامبليكاسيون هاد. دونك سيبوزون كو باش نمونطري هاد لامبليكاسيون هذا غادي نسيبوزي بان ا يتيكال بي. واشنو خصني نمونطري؟ et montrant que A inter B égale à D A union B. غنحاول نمونطري بان هادو راه سونتيغو. on a A inter B هي A inter، نقدر نعوض هاد بي ب A و A inter A هي A، وعندنا A union B راه هي A union A اللي هي A. دونك اش كتلاحظوا بان هادو بجوجهم راه كيساويو A، دونك راه سونتيغو. الوغ اشنو؟ دونك ا انتر تقدروا تلقاوهم بجوج يتيكالا ا، ولا تقدر تلقاوهم بجوج بانهم يتيكالا بي، حيت هنا ا راه يتيكالا بي. دونك لانترسيكسيون يتيكالا لينيون. دونك هنا مونطري داك لامبليكاسيون. شنو بقى ليا؟ بقى ليا لامبليكاسيون الاخر. هنايا غادي نسيبوزي بان ا انتر بي يتيكالا شنو؟ A union B. Et montrant que نحاول نمونطري بأن A يتيكال B. مزيان، on a A inter B يتيكال شنو؟ A union B. alors هنايا عندي هنا ليغاليتي، بمعنى آخر عندي دوبل انكليزيون. هاد لانترسيكسيون راه ديما كاين في لينيون. لانترسيكسيون دو دو زونسومبل راه ديما يتانكلو دون لينيون تاع دوك جوج تاع لي زونسومبل. اي دوك هنا اشنا هي اللي غتفيدني بزاف؟ هي ان لينيون يتانكلو دون لانترسيكسيون. ردوا البال درت هنا غير الور، علاش؟ لان هادي راه فيها دوبل امبليكاسيون. شكون اللي غتنفعني؟ غادي تنفعني هاد لامبليكاسيون، هاد لانكليزيون هاد. ما هادي راه اصلا ديما صحيحه، ما غتنفعني في والو. مزيان، الوغ لاحظوا معايا هنايا
ملي تكون عندي A union B يتانكلي دون واحد لونسومبل X. دوكا اش كتعني هادي؟ نقدر ندوز هنا الور نقول بان A يتانكلي دون X et B يتانكلي دون X. بويسكو لينيون كامل يتانكلي دون X، دونك هاد لونسومبل A راه غتكون يتانكلي دون X و B حتى هي يتانكلي دون X. دونك اش ممكن نقول هنايا؟ غادي نقول بان A دونك لو A يتانكلي دون A انتر B واش نخر و B حتى هي يتانكلي دون A انتر B. الوغ مزيان. دابا شنو عندي هنايا؟ عندي A يتانكلي دون هاد لانترسيكسيون، عندي A يتانكلي في لانترسيكسيون اونتر A و B. دونك من هادي راه نقدر نقول بان A يتانكلي دون B، وعندي هنا B يتانكلي دون هاد لانترسيكسيون، دونك B يتانكلي دون A et B يتانكلي دون B. انا اللي محتاج هنايا هي بان B يتانكلي دون A. عندي A يتانكلي دون B وعندي B يعني من اخر عندي دوبل انكليزيون، من اخر عندي ليغاليتي. اشنو درت معكم عاوتاني من هنا لهنا؟ ملي تكون عندي X يتانكلي دون A انتر B، هادي راه اوتوماتيكمون واش كتعني هادي؟ بان X يتانكلي دون A et X يتانكلي دون B. مزيان، انا خديت غير هذيك اللي غتنفعني، هذيك A يتانكلي دون A راه ما عندي ما ندير بها، راه اصلا ديما صحيحه. مزيان. دونك شنو مونطريت دابا لي دوبل امبليكاسيون. دونك راه عندي ليكيفالونس. دونك غندير هنا كونكليزيون. اشنو هي الكونكليزيون؟ هي ان A يتيكال B راه يتيكيفو A انتر B يتيكال شنو؟ A union B. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. لا كيسيون 4 هنا نقدروا نمشيو غير نقدروا نمشيو بلي زيكيفالونس. دونك غادي نبدا من ديك الثانيه، غنبدا من هادي وغنحاول نوصل بان الكومبليمونتير دو A يتانكلو دون الكومبليمونتير دو B. قلنا A موان B يتيكيفو A. اشنو كتعني هاد A موان B؟ راه هي A انتر كومبليمونتير دو B union B ها هي يتيكال A سي اي سولمون ولا يتيكيفو A. هنا شنو غندير؟ غادي نحاول نديستريبيي هاد لينيون على الانترسيكسيون. دونك عطاتينا A union B انتر B B بار union B. هاد A union B ها هي انتر اشنا هي هادي؟ هادي راه هي لونسومبل او. فين هو هاد لينيون هذا؟ فين هي هاد؟ واخا اش غنستعمل هنايا؟ فين هي هادي؟ هاد A union A بار ديما شي اونسومبل لينيون مع الكومبليمونتير اش كيساوي لونسومبل الكبيره. دونك هادي غتكون كتساوي له او. مزيان. ولاحظوا معايا ملي تكون عندي فين هو الانترسيكسيون؟ مزيان. ملي تكون عندي شي اونسومبل لانترسيكسيون مع لونسومبل الكبيره، ها هي شوفوا لا بروبريتي لا بروبوزيسيون دو. ملي تكون عندي شي اونسومبل لانترسيكسيون مع لونسومبل الكبيره شحال كتساوي؟ كتساوي ديك لونسومبل.
دونك هادي كامله راه كتساوي ا يونيون بي و يتيكال ا هي. مزيان، وغنمشي معكم دابا نابليكي معكم هاد. عندي ا يونيون بي يتيكال ا يتيكي. هنا هادشي كامل درت غير الكالكول. دابا اش غادي ندير؟ غادي نمشي نابليكي هاد لا بروبريتي 6. ا يونيون بي يتيكال ا اشنو كتعني؟ كتعني بان بي يتانكلي دون ا. مزيان، فينا واحد لا بروبريتي انا بغيت نوتيليزيها فينا هي واخا نمشيو للكومبليمونتير. شوفوا معايا لا بروبوزيسيون الثانيه ا يتانكلي دون بي راه يتيكيفو ا. دابا شنو عندي انا هنايا؟ عندي بي يتانكلي دون ا دونك يتيكيفو ا. شنو ملي كدير الكومبليمونتير خصك تقلب خص هاد لانكليزيون اللي يشوف لهاد الجي. ملي تكون دابا شنو عندي بي يتانكلي دون ا ياك، دونك الكومبليمونتير دو ا غادي يكون يتانكلي دون الكومبليمونتير دو بي. شنو ابليكيت معكم ديك لا بروبوزيسيون الثانيه. مزيان، نرجعوا دابا ليكزيرسيس نشوفوا واش هادشي اللي قالوا لنا مونطريو. قالوا لنا مونطريو بان هادي راه يتيكيفو مع هادي حنا مونطريناها. مزيان، نمشي معكم دابا لديك الخامسه. ديك الخامسه شنو غندير؟ غنحاول نبدا معكم من هاد، ولا ردوا معايا البال هاد الخامسه هادي. واخا شوفوا معايا شنو غندير. من اخر شنو خصنا نمونطري؟ بغيت نمونطري بان ا يتيكال بي راه يتيكيفو شنو؟ ا موان بي انيون بي موان ا ايكال لونسومبل فيد. هاد ا موان بي انيون بي موان راه فايت درتها في واحد ليكزيرسيس هو هذا. شوفوا معايا شنو هي ا موان بي انيون بي موان ا. راه هي ا ديفيرون سيميتريك بي تيكال لونسومبل فيد. ايوا هادي راه مونطريتها معكم، هي هاد مونطريت معكم في لا كيسيون الثالثه. ها هي ا ديفيرون سيميتريك بي تيكال لونسومبل فيد يتيكيفو ا بان ا يتيكال بي. دونك بلا ما نعاود هادشي راه فايت درتها معكم في هاد ليكزيرسيس. رجعوا راه غتلقاو هاد ليكزيرسيس في البلاي ليست تاع لي زونسومبل بلا ما نضيع فيها الوقت. مزيان، اش غندير دابا؟ نمشي معكم لا كيسيون 6. هادي راه ديجا في. مزيان، في لا كيسيون 6 قالوا لنا مونطريو واحد ليكيفالونس تمايا. قالوا لنا مونطريو واحد ليكيفالونس. شنو غندير؟ غندير معكم دوبل امبليكاسيون. دابا نمشي نشوف نحاول نمونطري بانه الا كانت ا يتيكال لونسومبل فيد راه امبليك بان داك ليغاليتي راه صحيحه. دونك سيبوزون كو ا يتيكال لونسومبل فيد. اش غندير؟ غنمشي نحسب هادشي نشوف واش بصح يتيكال لونسومبل، واش هادشي بصح يتيكال لونسومبل بي. دونك اون ا انتر بي بار انيون بي انتر ا بار. فيما لقيت ا غنعوضها بلونسومبل فيد. دونك غتعطيني هنا لونسومبل فيد انتر بي بار انيون بي انتر لونسومبل فيد بار. ردوا معايا البال، وقت ما تكون عندك شي اونسومبل انتر لونسومبل فيد شحال كتساوي؟ ديما كتساوي لونسومبل فيد انيون بي انتر. دابا شنو هو الكومبليمونتير تاع لونسومبل فيد؟ الكومبليمونتير تاع لونسومبل فيد راه هي لونسومبل الكبيره اللي هي او. دابا شنو عندي شي واحد لونسومبل انيو مع لونسومبل فيد. ديما ملي كتكون عندك شي اونسومبل انيو لونسومبل فيد راه هي ديك لونسومبل تيكال ديك لونسومبل. و
puisque B est une partie de E donc B انتر E راه غتكون كتساوي هي B. هاد B انتر E راه عندنا في لي بروبريتي تاع الانترسيكسيون. هاي A انتر E راه ديما هي E. ديما ملي تكون عندك A ولا ملي تكون عندك شي اونسومبل est une partie de E donc l'intersection كيعطيك ديك لونسومبل الصغيره اللي هي B في هاد الحاله. دابا تما بلاصه B كاينه بلاصه A تمايا عندي هنا B. مزيان دونك هنا سيبوزيت بان اي تيكال لونسو و مونطريت بان هادشي تيكال بي. شنو بقى ليا دابا؟ بقى ليا هاد لامبليكاسيون هادي. مزيان اش غنسيبوزي هنايا؟ سيبوزون كو نحاول نمونطري هاد لامبليكاسيون بلا ابسورد. نحاول نمونطري هاد لامبليكاسيون هذا معنى اخر الا كانت هادي ايكالا بي راه امبليك بان اي تيكال لونسومبل باش بلا ابسورد. دونك غادي نسيبوزي هاد ليغاليتي وغادي نسيبوزي النيغاسيون تاع هادي هنا. دابا انا اش باغي نمونطري؟ باغي نمونطري بان بي امبليك كيو. دابا بي هي ديك ليغاليتي وعندي كيو هي اي ايكال لونسومبل فيد. اشنو هو النيغاسيون تاع هاد لامبليكاسيون؟ هو هادي بي ان نون كيو. سيبوزون بي اشنو هي بي؟ هي ا انتر بي بار. هاد لامبليكاسيون هذا غادي نمونطريه بلا ابسورد. انيون بي انتر ا ايكال بي. اي اشنو هي النيغاسيون تاع كيو؟ النيغاسيون تاع كيو هي ا اي ديفيرون دو لونسومبل فيد. اشنا هي ا اي ديفيرون دو لونسومبل فيد؟ بمعنى اخر راه il existe او موان واحد الاكس من لونسومبل الكبيره تيلكو داك الاكس ابارتيال لا. مزيان مزيان يلا تبعوا معايا. دابا هنايا غنمشي ندير هنا ليكا. دابا اكس فين ابارتين؟ هاد الاكس هذا ابارتيال لا. دابا هاد الاكس يقدر يكون ابارتيال لبي ويقدر يكون ابارتيان با لبي. نمشي ندير الكال الاولانيه هي سي اكس ابارتيال لبي. مزيان الوغ بويسكو اكس كاين في بي وشنو كتساوي بي؟ كتساوي هاد لينيون. دونك هاد الاكس يقدر يكون هنا يقدر يكون هنا. دونك حتى هي هادي غندير فيها جوج تاع الحالات. الكال الاولانيه شنو هي الكال الاولانيه اللي غندير؟ دابا شنو قلنا؟ بان اكس ابارتيال لبي. مزيان دابا هاد الاكس راه كاين في هاد لبي ولكن هاد لبي شنو هي؟ هاد لبي راه سيبوزيتها بانها هي هاد لينيون ياك. دونك غندير جوج تاع لي كا. يقدر يكون هنا و يقدر يكون هنا حيت اكس ابارتيال لبي هي اكس ابارتيال هاد لينيون. وشنو هي هاد الاكس ابارتيال هاد لينيون؟ زعما راه يقدر يكون هنا و هنا. غندير ديك الكا الاولانيه اللي كان ابارتيال هنا سي اكس ابارتيال ا انتر بي بار. اشنو كتعني هادي؟ كتعني بان اكس ابارتيال ا اي اكس ابارتيال بي بار. دابا هادو بجوجهم صحاح. وصلت بان هادو بجوجهم صحاح. دونك هادي راه صحيحه. دونك اكس بقيت معكم دابا هاد اللوا هذا اكس هادي هي بي اي كيو. غادي نابليكي ملي تكون عندي بي اي كيو راه امبليك بي. دونك غناخد هادي هي بي هي اكس ابارتيال بي بار. ها نتوما غتفهموا علاش خديت بي. وما تنساوش بان راه عندي هنا سيبوزيت بان اكس ابارتيال بي. دونك اش كيعني هادشي؟ بان اكس ابارتيال لانترسيكسيون. وشنو هو لانترسيكسيون؟ هو لونسومبل فيد. دونك هنا في هاد الحاله لقيت ابسورد. دونك هاد الحاله راه ما يمكنش. نمشي للدوزيام كا. شنو هي الدوزيام كا؟ هي اكس ابارتيال هنا سي اكس ابارتيال شنو؟ لبي انتر ا بار. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس ابارتيال لبي اي اكس ابارتيال ا بار.
دونك كتعني بان اكس غادي نختار بجوجهم صحاح. ملي يكونوا بجوجهم صحاح بي اي كيو راه امبليك بي، و بي اي كيو تا غتكون حتى هي امبليك. غادي نابليكي اللوا الرابع. دوك غتعطينا بان اكس ابارتيان، غادي نحتفظ غير بوحده ولكن غندير غير لامبليكاسيون. ردوا البال هنا في هذا اللوا هذا راه عندي غير لامبليكاسيون. دونك اكس ابارتيان لا بار، وما تنساوش بان راه خديت اكس ابارتيان لا. دوك اش كتعني هادي؟ بان اكس ابارتيان لانترسيكسيون. وشنو هو لانترسيكسيون بين ا بار و ا؟ هي لونسومبل فيد. ها هو عاوتاني في هاد الحاله عاوتاني لقيت لابسورد. مزيان. دونك ملي يكون اكس ابارتيان لبي راه لقيت لابسورد. مزيان. دابا شنو غندير؟ هو الا كان اكس نابارتيان با لبي، انا غنديرها بالاحمر كما درت الاولى. سي اكس درت هنا سي اكس ابارتيان لبي، وهنا غندير سي اكس نابارتيان با لبي. اش كتعني هادي؟ بان اكس ابارتيان للكومبليمونتير. ديما ملي يكون اكس نابارتيان با لشي اونسومبل دونك راه اكس ابارتيان لسا كومبليمونتير ولا سون كومبليمونتير. مزيان. دابا شنو لقيت هنايا؟ بان اكس ابارتيان لبي بار. مزيان. كيفاش دابا غنلقى لابسورد؟ حيت هنايا راه درت الريزونمون بار لابسورد، دونك خصني نلقى هنا حتى في هاد لوكا هادي خصنا نلقى شي ابسورد. مزيان. قلنا فين وصلت دابا؟ بان اكس ابارتيان لبي بار ياك. اي ما تنساوش بان راه سيبوزيت بان اكس ابارتيان لا. اي اكس ابارتيان لا. الوغ شنو؟ بويسكو اكس ابارتيان لا او ابارتيان لبي بار دونك راه ابارتيان لهاد الانترسيكسيون هذا. الوغ اكس ابارتيان لشنو؟ لا انتر بي بار، حيت اكس فين كاين في ا وكاين في بي بار. مزيان. الوغ بويسكو اكس كاين في هاد لونسومبل دونك غيكون في هاد لينيون، دونك راه اكس ابارتيان لبي. الوغ شنو؟ اكس ابارتيان لبي. وما تنساوش بان راه سيبوزيت بان اكس ابارتيان لبي بار. معنى اخر غادي نلقى بان اكس ابارتيان لانترسيكسيون. وشنو هو لانترسيكسيون؟ هو لونسومبل فيد. دونك حتى في هاد الحاله غادي نلقى لابسورد. دونك اشنو كتلاحظوا هنايا؟ بان في التوليكا ديما غادي نلقى لابسورد. معنى اخر داكشي اللي سيبوزيت راه فوس. اشنو سيبوزيت؟ النيغاسيون تاع هذا. دونك كيفاش داير هاد لامبليكاسيون هذا؟ اي فري. الوغ شنو؟ دونك A انتر بي بار union B انتر A بار est égal à B راه امبليك بان A يقال لونسومبل فيد. علاش؟ لانني سيبوزيت النيغاسيون تاع هاد لامبليكاسيون هو هذا. النيغاسيون تاع هاد لامبليكاسيون راه هو هذا. وديما كنلقى شي ابسورد في التوليكا كنلقى لابسورد. دونك اشنو؟ دونك هاد النيغاسيون اي فري حيت النيغاسيون تاعو اي فوس. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.